حراي كبرات تختاتلتي كما لكم حجي حنتي حدش حبري تعبر ربي لكم نابت قدينا كان أعطينا تزي مدبنا دما نتانياهو كما يجرو نترامب نابت قينات وطيتو خمزاتون حجي خابت قينات كما يجرو كمزوص ايوه حركت ويزلو نا أمريكا عندما حيال كسران حيال مقداتن حيال وردتن زغتلا وق كم يتجمروا انتاي وشتو نيرو كنعبروكم هنا كقدمه زيكن ناس channelنا شير لايك سبسكرايب جبروا هجي حدا حبريتا حبيركم نعت قداي كناتوينا ناي ترامب عزر عربي مثلي وزيلو ترامب أب طور أوروبلان فوسي مستر يسوسي قبل لومي أو زبلو مالتي كمزي أجي إذا سب نبحكي حلو إنه يسرده أيسرهن أنت لا تواهلو تحتيتو نعي أيسرهنيو مغنياتهم السبك أبصل عليه زلو أب حقيقة كتر تصل عليه وشتي عاتي زلو نبحكي أتهم ديمقراط زحاتو زلو حتى لكعيو السب صلوا اليوم مثل السلطان يلقى زبلو زلو حكي بحكي تركم الزب كوينو رخيب يالله عراي أبت قداي توانا قداي نتو نتانياهو أول على ترامب كم يجرو تلاقي صلوا له كم يجرو تعاويتو كم يجرو وتيتو نترامب أبزوينات كم زاتو زحبر حبريتايو وتمجمرة نتانياهو أب فيرباري عسرت حدا ناب أمريكا خيرو خمسة نبرة كلنا نذكرنا عبت جزيتي كيدو عب أمريكا نا دونالد ترامب حدا نجر تزاريو دونالد ترامب نتهم زملكتهم إلو زعمانو سو ناي تور مينستر ناي CIA دايركتور ناي وزعي قداي مينسترن حدا كالوت سبب سلطان وحدات مالتهم انتم توب زبالو ابتا اخيبا اين برونيم ابتا ساعات ناي مكتل بريزيدانت اب اذربيجان خيدو نيرو ابتا اخيبا اي ترخبن ناتانياهو دما حيزوم زنصو زنبرو ناي موساد حلافي عبيتي وتادراوي مراتي سلازي تأخيبا أب ناي أمريكا حبو أخيبا جيرو إذا أخيبا نتانياهو نتم تأكبتي ريتو كب تفاعلوا له نتانياهو يا فلوت حساويو نإيران حجي وانو حجيو إيران حزب إيران حجي تصلي ولو عمص يكايدالو حجي نإيران انتدا هاريمنايا تحزب خل عاديو بتدما خردوان كنسددينا نإيران منغستي كن علوينا ازي اغاطامي صبو اغاطاميو مجمريا نإيران مسرة المعات بمولو كنهرمينا وتهدراوي كنعنوينا مرحتي آيات ولا كوميني انتدا قتلنا تقتلتم انتدا قتلنا اتم قالو قسم بديوم حيلي ناي تسراويت بأير ندا شغلنايو تزبي تلعيلو منغست قمطليو زبل حلم زخونه بروباغندا ወይ ደግሞ حلم زخونه ترخيت حيزو مصيو ازي زسمعو ناي وصاي ጉዳይ ሚኒስተር ماركو روبيون انتايلو እዚ ጉዳይ ብዲፕሎማሲ ክፍትሐለው ኣብ ልዕሊ ኢራን ፀቕጢ ጌርና ናይ ማዕቀባት እንዳገበርና ፀቕጢ ጌርና ብፀቕጢ ክንፈትሐለና እምበረ ብወታደራዊ ስጉምቲ ብጣዕሚ ሓደገኛ እዩ ዝብል ዘረባ ተዛሪቡ ናይቲ ኩናት ሚኒስተር ዕሉል ማህየም
እሱ ያው እስራኤል ዝድግፍ ያው ቁሩብተይ ፈንዮም ሉሎ እሱ እዚ ውግእ ክንገብር ኣለና ዝብል ኢራን ክትዝበጥ ኣለዋ ዝብል ሓደ እንታይ ሽሙ ኣምፂኡ ሓሳብ ኣምፂኡ ማለት እዩ ትራምፕ ትድልየት ናቱ ድማ 47 ዓመት መንግስቲ ኣሜሪካ ንኢራን ሓንቲ ነገር ክገብር ኣይከኣለን እዩ ስለዚ ኣነ ኣብዚ ሰዓት እንተዳ ነዚ ጉዳይ ፈቲሐዮ በቃ ናይ ኣሜሪካ ዓብይ መራሒ ተገይረ ክወስድ እየ ኣብ ሙሉእ ኣሜሪካ ብዛዕባይ ጥራሕ ዘረባ ክዝርብ ኣነ ጅግና ክበሃል እየ ዝብል ሕልሚ ነይርዎ ቅድሚ 40 ዓመት እውን ኢንተርቪው ዝገበሩ ሰሚዕኩም እንተዳ ኮይንኩም ብዛዕባ ኢራን ዝተዛረቦ ዘረባ ኣሎ እዚ ኩሉ ኣብ ርእሱ ስለ ዘሎ በቃ ምስቲ ናይ መከላኸሊ ሚኒስትር ወይ ድማ ናይ ጦር ሚኒስትር ደጊፉ ነቲ ኩናት ናብ ውግእ ከኣቱ ሓሲቡ እዩ እቲ ፒት ሄክሰን ብቀዳምነት ብዛዕባ ውትድርና ዝፈልጦ ነገር የለን ውትድርና ይፈልጥ ገላ ይፈልጥ ናይ ሓደ ቴሌቪዥን ፕሮግራም ኣቅራቢ እዩ ዝነበረ ነዚ ሰብ ሰሚዕካስ ናብ ዝውግእ ንምእታው ምህንዳድ ክሳብ ክንደይ ያዕናዊ ከም ዝነበረ ዝፈለጠ ኣይመስለንን እዩ CIA መሊሱ ድማ CIA እንታይ ኣቅሪቡ ናይ ኮሚኒ ምቅታል 100% ንኽእል ኢና መራሕቲ እውን ክንቀትል ንኽእል ኢና እቶም ናይ ሚሳኤላት ፕሮግራማት ክንዕኑ ንኽእል ኢና ዝብል ናታንያሁ ዝድግፍ ሓቢሩሎ እዚ ፈተነ እስራኤላውያን ቀደም ዝነበሩ መራሕቲ በዓል ጆርጅ ቡሽ ኦባማን ባይደንን ፈተነ ገይሮም ነይሮም ከምዚ እንዳበሉ ናብ ኢራን ንኽሃርሙ ድፊት ይገብሩ ነይሮም እዚኦም ሰለስተ መራሕቲ ኣብዮም ንናታንያሁ ኪድቢያ ይበሉ እዚ ትራምፕ ግን ያው ከምቲ ዝበልኩም ቅድሚ 40 ዓመት ዝነበሮ ፀሊኢት ሕጂ ድማ ሓያል ንኣሜሪካ ከም ዝገይሩ ይዕዊትዋ ኢራን 47 ዓመት ንኣሜሪካ ሸጊራ ዝነበረት ሃገር ሕጂ ኣብ ትሕቲ ቀይዲ እትዩ ጅግናዩ ሰብኣዩ ገለመታት ንኽበሃል ብዙሕ ፃዕሪ ዝሓለፈ ሕጂ ኣነ በዲሄዮ ስዒሮ ኣለኹ ዝብል ስምዒታዊ ዝኾነ ድሌቱ ንምስኻዕ ዝገበሮ ውግእ እዩ ሕጂ ትራምፕ ተሃንዲዱ ኣይኣተወን እዩ ኩልኩም ወተሃደራውያን ናይ ፖለቲካ መራሕቲ ርእይቶኩም ንፅባሕ ፌብሩዋሪ 12 ሒዝኩም ክትመፁ ይብሎም እስራኤላውያን ያው ናይ ትራምፕ ድሌትን ናይቲ ጦር ሚኒስትር ሒዞም ኣለዉ ክልቲኦም እንተዳ ተሰማሚዖም እቶም ካልኦት ብዙሕ እንታሽሙ የምፅኡን እዮም ዝብል ርግፀኛ ኮይኖም ናዕባ ዓዶም ተመሊሶም እዮም ብፌብሩዋሪ 12 ሰዓቶም ተመሊሶም 12 እሳቶም ድሕሪ ምምላሶም ምሸት ኣሜሪካውያን ነዚ ሪፖርት ንኸምፅኡ ትእዛዝ ተዋሂቡ ኣብዚ እቲ ሪፖርት CIA መጀመርያ ኣቕሪብዎ CIA 4 ነገራት እዩ ሒዙ ቀሪቡ ካብቶም 4 እቲ ቀዳማይ ኣያቶላ ኮሚኒ ንምቕታል ቀሊል እዩ ይከኣል እዩ ኣሎ እቲ ካልኣይ ናይ ኢራን ናይ ወተሃደራዊ ሓይልታት ምድኻም ምዕናው እሱን ቀሊል እዩ ይከኣል እዩ እቲ ሳልሳይ ህዝቢ ከለዓልን ኩርድን ንኽዋግኡ ንምግባር ዝብል ከምኡውን ናይ ኢራን መንግስቲ ንምግምጣል ይከኣል እዩ ዝብል እዚ ለግፂ ናይ ቆልዓ ፃወታ እዩ ኢሉ ነፅግዎ ማለት እዩ ስለዚ ብኸፊል እቲ ኩናትስ ፅቡቅ ከም ዘይኮነ ሓቢሩ CIA ንዓቶም ምቕታል ለውጢ ኣይመፅን እዩ እቲ ህዝቡ ናይ ይለዓልን እዩ እቲ ህዝቢ እምበሽ ተገምጢሉ እንታይ ገይሩ ንመራሒና ናይ ሃይማኖት መራሒና ቀቲልኩም ኢሉ ጨኪኑ ማለት እዩ እዚ CIA ቀልጢፉ ፈሊጥዎ እዩ እቲ ካልኣይ ነዚ ጉዳይ ዘቕረበ ድማ
ماركو روبينيو إذا نجر بدبلوماسي كفتح له بالبوليتيكا كفتح له بإيكونومي معقب كبر له مبري بخينات زفتح نجر يلن قبل حابيرونه ات مختل بريزيدنت كاب أذربيجان تمليشي نيرو عبت ساعات السون ريتو أقريبيو السو بفصم كوينات هيدي كفنيلو مغنياتهم السو أو العراق وتعدل كوينو صريحو كوينات تصبقو زفلت ناي أمريكا وتعدل عقمي عدلدلو زفلت صبيو سلازي جيدي أي تقبلون روبيون أي تقبلون نزو قداي نايت أور منيستر بيتي هيكسن زي نايب تلفزيون بروجرام أقرب جن كوينات كنجبر علنا كوينات كنجبر علنا كوينات كجبر على زبل زبل مركز حيزونيرو أبتا أخيبا جنرال دانكيل ترغبينيرو عبي جنرال نا أمريكا زي جنرال خالوتن ناي جنرالات إذا قداي إسكا إسخاتكم مصنعات غيركم إسكم مسكم وتوعيلهم ن خال معلتي قصرو تخايدون يرو أبت قصرو زيوم جنرالات قريبهم قداماي وقر نقبر صبع يكوناني كالاي ناي مسائل تتكوستنا طعم بزو يبلنا نينا مغنياتهم كل شعب إسرائيل كتسدد نخالوت هاجر وقر تقبر عصوارات ودي سلازي ساتهم سلازي فلتو أزي هجي نقبرو زلنا وكا حياليو كبير كخونا نايو أنت استرفحش كالاي نيران مراحت قتيلنا كانت داخل من زبل زي بصوم تقبلنات يبلونيو زبل جنرال دانكيل أقريبيو زي وسيخون جنرال دانكيل إسرائيلاويان كل شعب زمصوه حساب حلمن حسوتن استملون نعنا ناب كوينات دفيهم نمتاو زقبرو شطاراتاتيهم إذا دما تقبلنا تيبلونيو بزح جزء إسرائيلاويان نعنا ناب كوينات نمشمام ترحم زوتونو زعزو سلازي بتنقى كرأي له قبل حابيرو له زي توم كالوت بوليتيكاي مرحتي بعل ماركون مكتل بريزيدنت ببوليتيكاوي خفتح له إلهم حجون نايتور مينستر نونو زي بوق هاريمنا بتزلنا مسائلات قدمنا نتوانا وانا نجر انت دا هاريمنا يوم اتمنقسي كودي عبالو اتزبون كل عاليو تلاعيلو دما كقمت عليو زبل مرقز حيزو ات جنرال استزاربو ترامب هيتقبلون وناتهم ترامب كم تعنتو يزبولكم كل نجر انتاش مكو قبرو يزدلي حيال إيران أمبركي خواك بارز يزدلي هيتقبلون نزز تردت إسرائيل بفبراير 2016 حدش حبيلي تاريخ يبلغو زبل نترامب دويلهم نجيرهم حجي آياتولا كومينين عبيتنا إيران مرحتي أخيبا كقبريم عزو أخيبا قلتو في أخيبا ساعات في اليوم نجيرهم سلازي إزي حجي انتد أزي جيرنا دحريو كنقبرو خمزين فلت already تودي آية زبل هارفان هاريفهم زولو ترامب سلازي فلتو نجيرهم أتوشع نشعر ترامب توم وتعدلاتن نتوم بوليتيكاي مرحتي هجون أقريبهم أكيبوا هجي أخيبا له ساتهم أبزي أخيبا نقول لهم تداقتي لهم تمنقستي بمولو عني توديو
تشعن دما كله بتزلنا أصوار كله تبوتاتات أتم عبيتنا ميليتري بوتاتات انتدى هرمنا بحيل أيرون انتدى عتقينا اسبغ الله سلازي حجي قلتهم زبل حتى ترامب أغريبو حجون مارك روبيون مكتر بريزيدانت أيكونن لهم جنرالون أيكونن لهم زي الشجري كفترة لنا إسرائيل فليت نفس قنات خناقاته تقبر زلا يقولوا أي زي عدل كملت أنا يبلنا يزبل ترامب زي ربح مرقز حيزو أتوقع جميرو مالتي أتوقع ساعتهم كخمسة حسب وخيخونس نبأتهم يتكمتيلهم إذا بإسرائيل سلام وسلف وزيو إذا بأمريكا أو العلم من قصة أمريكا سلام وسلف وزيو أمريكا أبتخذ بزنبرة ميليتري بيز بمولو عنيو أتتكوست بمولو ودياتو حانت نقر قنا يمساتن إيران جن قبلنا علمنا خوينا وزيا إسرائيل قوتيتا زيتوتو حجي على حنون اندابلت تلم من الله السون بستمركتها مشت على زينا له حدث زينا السون قرب لكم كبرى تختاتلتين إلى مدبنا نزم السل ستختاتلكم يعني لي مشت على مدب الرخبنا تشاو